بسم الله الرحمن الرحيم. يا باذخ يا فتاح سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا علي يا شامخ سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا نفاح يا مرتاح سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا تواب يا أواب سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا مفتح الأبواب سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا باعث يا وارث سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا طالب يا غالب سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا مفرج يا ناصر سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا منعم يا مفضل سبحان ذي الكبرياء والجبروت. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مؤدع ولا مستغنى عنه. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. يا باذخ يا فتاح سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا علي يا شامخ سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا نفاح يا مرتاح سبحان ذي الكبرياء والجبروت. يا تواب يا أواب سبحان ذي الكبرياء والجبروت.
يا مفتح الأبواب سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا باعث يا وارث سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا طالب يا غالب سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا مفرج يا ناصر سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا منعم يا مفضل سبحان ذي الكبرياء والجبروت رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مؤدع ولا مستغنى عنه ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق يا باذخ يا فتاح سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا علي يا شامخ سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا نفاح يا مرتاح سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا تواب يا أواب سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا مفتح الأبواب سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا باعث يا وارث سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا طالب يا غالب سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا مفرج يا ناصر سبحان ذي الكبرياء والجبروت
يا منعم يا مفضل سبحان ذي الكبرياء والجبروت رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مؤدع ولا مستغنى عنه ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق يا باذخ يا فتاح سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا علي يا شامخ سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا نفاح يا مرتاح سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا تواب يا أواب سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا مفتح الأبواب سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا باعث يا وارث سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا طالب يا غالب سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا مفرج يا ناصر سبحان ذي الكبرياء والجبروت يا منعم يا مفضل سبحان ذي الكبرياء والجبروت رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا
لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مؤدع ولا مستغنى عنه. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.